الله يرحم الوالدين. طلبت المساعدة من المغاربة ديالنا، من محمد السادس يشوف من حالتنا. حنايا شغالات في بيوتنا في السعوديه، حنا مكرفسين، حنا مدين علينا بزاف. ايه ودابا الله يجازيكم بخير، انا راه عندي دواء كنشربو غير بالماء، القرعة د الماء قريبه تسالى لي، بقى فيه واحد شويش اللي باقي لي، وانا راني جالسة بالجوع هنايا، جالسة مرميه، امي مريضه مفقوسه عليا في البلاد. الله يجازيكم بخير ويخليكم صحتكم. اللي سمع هذا ال message يساعدني، الله يجازيكم بخير. ما عندي النمره، انا ما قارياش، انا امية ما قارياش، ما عندي النمرة لا المكتب السفارة ولا حتى شي حاجه. طلبت المساعدة من البوليس ملي مشيت لعندهم، قالوا لي الا بغيتي نعطيك ديري 999 واتصلي بينا حنا نجيو عندك. دابا اتصلت بهم ما كيجي عندي حتى شي واحد، ما نقدني حتى شي واحد، وانا في العذاب، امي في العذاب، وولدي مرمي في الخلا. والله العظيم ولدي ساكن بوحديتو مسكين، كريالو ساكن بوحديتو كيقرا. دابا الله يجازيكم بخير، ولدي صغير ما عرف ما يدير، وانا راني واحله مرجاله، ما في حالتي حد، ما في حالتي حتى حاجه، ما جبرت ما ندير. وهاد الناس كل نهار كيزيدوا عليا حاجه. ديك البارح قالت لك 10,000، عاود هاد النهار قالوا لي 15,000 سعودي. كون كانت عندي 15,000 سعودي و20,000 سعودي ما نجيش انا نخدم عندهم هنايا نضرب الجفاف. الله يرحم الوالد اللي سمع هاد ال message ديالي يساعدني لوجه الله، انا راني معذبة. الله يرحم الوالدين، الله يجازيكم بخير. وهاد النداء كنقدمو للمحسنين كاملين المغاربة، لا تفوتونيش، الله يرحم الوالدين، انا معذبة بزاف، وانتم راكم تقدروا تعرفوا الموقع ديالي. الله يجازيكم بخير ويرحم الوالدين. انا من نهار اللي دخلوني ما خرجوني، كنعرف البلاصة اللي كنخدم فيها عرعر، البلاصة اللي كنخدم فيها عرعر، هادشي اللي كنعرف. كنسمع الدراري كيقولوا عرعر. لا قدركم الله بغيتو تساعدوني راه ربي غادي يجازيكم اخوتي، الله يجازيكم بخير. ولا لا يخلي شي حد يتزير، ولا لا يخلي شي حد يتحزب شي بلاد. الله يرحم الوالدين، راه بنادم يجلس في بلادو يجمع غير الخبز اليابس وياكله ويحمد الله، ولا يجي يخدم في السعودية. الله يرحم الوالدين. راني داك كنقدمو للمحسنين والمسؤولين في البلاد، راهم كيصيفطونا كنخدمو، ما كيسول فينا حد، ما كيسقسي فينا حد، وكنبقاو مكرفسين. وراه الفقر كيدير كل واحد، راه قلت الشيء. الله يجازيكم بخير.